السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي لمسة إيمي. اليوم البنات جبت لكم الطريقة حتى تعرفي انه الملاعق الذهبية او الاشواك او السكاكين الذهبية اللي تشريها ما راحش تحول مع الوقت ويروح لونها الذهبي. فقط البنات هنا انا جبت لكم مجموعة من الصور مثل ما تشاهدوا امامكم، فانه الملاعق الذهبية اللي ما تحولش واللون تاعها ما يروحش مع الوقت هي هذه اللي تكون فيها من الخلف فيها هذه الكتابة. ان شاء الله تكونوا واضحة جيدا هذه الكتابة، لاني حاولت نقرب لكم الصورة على قدر المستطاع. وايضا البنات لما تغسلوهم ما تخلوهمش في الماء بعد الاستعمال مباشرة، اغسلوهم ونشفوهم وخبوهم. والأفضل في هذه الأكياس اللي تشروا فيها أيضا، يعني رجعوهم للأكياس اللي تشروا فيها، وبإذن الله ما راحينش يخسروا مع الوقت وراحين يبقوا لكم أجداد. وإلى اللقاء، نتلاقاو الفيديو القادم إن شاء الله.